السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نكملو الفيديوهات ديال ستاتيستيك ديسكريبتيف بالنسبة للناس ديال اف ان. فبالنسبة لهذا الموديل هذا كنا ديجا شفنا البروميي شابيتر اللي دوينا فيه يعني على درنا واحد لو غابيل على لي تيت ستاتيستيك، كيفاش كنتعاملوا مع لي سيري ستاتيستيك، كيفاش كنتحولوا من سيري ستاتيستيك لان طابلو ستاتيستيك، كيفاش كنحسبوا لي زيفيكتيف وكنحدوا les fréquences et les fréquences qui les croissants et décroissants. ف بالنسبه لهاد لي جيت ستاتيستيك اللي يعني كنا كندويو عليها في البروميي شابيتر، فعندها واحد دي بارامتر ستاتيستيك. دونك هاد لي بارامتر هادو الا عرفناهم وحددناهم فكيعاونونا باش اننا نتعاملوا مع هذيك السيري. ف عندنا كنقسموا هادوك لي بارامتر ستاتيستيك لدو تيب. عندنا لي بارامتر دو بوزيسيون و لي بارامتر دو ديسبيرسيون. دونك بالنسبه لي بارامتر دو بوزيسيون عندنا فيهم ثلاثه. عندنا لو مود، لا ميديان اي لا موين. الوغ شنو كنقصدو بكل وحده فيهم؟ فلو مود هو لا فالور يعني ديال لي موداليتي لا بلي ريبيتي، يعني اللي تعاودت لنا بزاف، يعني لا موداليتي اللي عندها اكبر افيكتيف. غادي نشوفوا مزيان كيفاش كنحدوها. بالنسبه لا ميديان، لا ميديان هي واحد لا موداليتي كذلك، هي كنلقاوها مع لي موداليتي اللي كتقسم لنا هذيك لا سيري ستاتيستيك لدو سيري اللي عندهم نفس ليفيكتيف. مثلا بغينا نقول يعني مثلا كتعطينا 50% اقل منها و50% اكثر منها، كتكون كنسميوها لا ميديان. دونك التسميه ديالها تقريبا باينه. بالنسبه لا موين، لا موين كلشي كيعرفها، هي المعدل يعني لا موين. دونك كنشوفوا حتى هي كيفاش كنحسبوها، عندها واحد القاعده ديالها. بالنسبه لي بارامتر دو ديسبيرسيون تقريبا هادو هما اللي جداد يعني، اما هاد الاولين راه كنا ديجا كنعرفوهم. دونك عندنا لي طوندو تقريبا حتى هو كنعرفو. دونك لي طوندي هو يعني هو هذاك الفرق اللي كيكون ما بين يعني اصغر موداليتي واكبر موداليتي. غنشوفوا هادشي كامل الطريقه ديال كيفاش كنحدوه ساهل، عنده غير دي قواعد ديالو ساهلين بصح. بالنسبه لا فاريونس حتى هي نفس الشيء، عندها واحد لا فورمي ديالها كنستعملوها مباشره. لي كارت تيب ساهل، لو كوفيسيون دو فارياسيون حتى هو ساهل. دونك الصعوبه اكثريه فين كتكون يعني في لا ميديان ولا موين. هاد الجوج هما اللي شويه فيهم ديكا بزاف. اما بالنسبه لي زوطخ بارامتر كاملين عندهم نفس لا فورميل كتبقى تتعاود. الوغ نبداو دابا نشوفوا اول بارامتر دوينا عليه، قلنا لو مود. هو واحد لا موداليتي اللي كتعاود لينا بزاف، يعني اللي لقيناها كتكرر بزاف. فمثلا هاد السيري ستاتيستيك هادي اللي عندنا ولا هاد لو طابلو ستاتيستيك عندنا بعدا اول حاجه خدام في لو كا دان كاركتير كاليتاتيف نومينال. دونك بالنسبه لجميع لي تيب ديال لي كاركتير كنقدروا نحددوا لو مود ديالهم. دونك بالنسبه لهاد لو كا عندنا كاركتير كاليتاتيف نومينال، فعندنا درنا واحد ليتيد على ليطا سيفيل ديال واحد المجموعه ديال الاشخاص. دونك عطاتنا هاد لو ريزلطا هذا، عطاتنا 30 يعني لو نومبر ديال لي سيليباتير ليفيكتيف ديالهم هو 30. بالنسبه لي ماريي لو نومبر ديالهم او ليفيكتيف ديالهم 40. لي ديفورسي 20 ولي فوف 10. دونك لو توتال عندنا هو 100، ما كيهمناش. بالنسبه لي فريكونس حتى هما حسبناهم ماشي مهم، حنا اللي كيهمنا نعرفوا لو مود. دونك قلنا لو مود هو لا فالور ديال واحد لا موداليتي اللي تعاودت لنا بزاف. دونك شنو هي لا موداليتي اللي كاين منها بزاف؟ دونك هنا لي فيف عندنا فيهم 10، لي ديفورسي عندنا 20، لي ماري عندنا 40 ولي سيليباتير عندنا 30. دونك اكبر وحده تعاودات لينا هي 40، عندها اكبر افكتيف. دونك ماري هذوك لي ماري راه هي لو مود، ماشي 40 هي لو مود. يعني لا موداليتي ديال ماري هي لو مود ديال هاد السيري ستاتيستيك. الوغ نفس الشيء فاش غيكون عندنا واحد لو كاركتير كاليتاتيف كذلك هاد المره اوردينال، فكنقلبوا على اكبر افكتيف عندنا من لي زيفيكتيف ديال شاك موداليتي، وهذيك لا موداليتي غتكون هي لو مود ديال هاد لا سيري. دونك كنشوف هنا عندي 15 20 15 30 20. دونك اكبر موداليتي عندي هي او لا عفوا اكبر افكتيف عندي هو 30. دونك هذيك لا موداليتي ديالو اللي هي اسي بيان في هاد الحاله هي لو مود ديال هاد لا سيري ستاتيستيك. الوغ troisième cas عندنا une variable quantitative discrète. دونك نفس الشيء حتى هي كنمشي نشوف اكبر افكتيف، يعني لا موداليتي اللي عندها اكبر افكتيف. دونك انا عندي 10 15 40 20 15. كنلاحظ بان اكبر افكتيف عندي هو 40. دونك لو مود هي لا موداليتي 2، يعني دو زونفون هي لو مود ديال هاد لا سيري ستاتيستيك.
الوغ نفس الشيء كذلك الا كان عندي واحد لو فاريابل كونتيتاتيف كونتيني. غير هنا هو يعني المشكل فين كيكون ملي كيكون عندي واحد لو فاريابل الكونتيني. فكان كيف ما كنا دوينا عليها في الشابتر 1. بعد مرات كيكونوا عندي هاد لي زانترفال هادو عندهم نفس لومبليتود. دونك بحال هنا مثلا عندي نفس لومبليتود اللي هي 10. دونك الوسع ديال المجال يعني الطول ديال المجال هنا 10 وهنا كذلك 10 وهنا 10 هنا 10 هنا 10. هاد الحالة هادي ما كيكونش فيها مشكل. علاش؟ لانه عندي نفس لومبليتود ديال جميع لي زانترفال. المشكل فين كيكون عندي هي ملي كيكونوا لي زانترفال ماشي بحال ماشي يعني ماشي قد. مثلا هنا من 0 10 وهنا من 10 ل 15 مثلا، اولا من 10 ل 25 او 30. يعني لي زانترفال ما عندهمش نفس الطول. هنا كنحتاجو نديرو لا كوريكسيون ديال لي زيفيكتيف كيف ما شرحنا في قبل وغادي نشوفوها حتى دابا. الوغ نشوفو بعدا هاد لوكا لي سامبل هنايا فاش كيكون عندي نفس لي زومبليتود. دونك ملي كيكون عندي نفس لي زومبليتود ما كاينش مشكل، كنتعامل معاه عادي. كنمشي نختار اكبر افكتيف، يعني كنقلب على اكبر افكتيف اللي كاين عندي. هنا عندي 8 هي اكبر افكتيف. دونك لو مود غيكون عندي هو ماشي 30 وماشي 40. دونك غتكون هاد 30 40 غنسميها ان كلاس مودال. دونك كنسميها ان كلاس مودال ولو مود غيكون في هاد الانترفال، يعني غيكون ما بين 30 و 40. دونك كيفاش كنحدو بهاد الطريقه هادي؟ دونك كناخد اصغر فالور ديال الانترفال اللي هي 30 زائد اكبر فالور اللي هي 40، يعني ا زائد بي الطرفين ديال الانترفال، وكنقسمهم على جوج. دونك انا درت 30 زائد 40 تعطيني 70 على جوج كتعطيني 35. الوغ لو مود فراه غيكون هو 35. دونك بهاد الطريقه باش كنعرف لو مود شحال هو. هنا عندي واحد لا رومارك صغيره، قال لي il serait possible de trouver plus d'un mode à l'intérieur d'une distribution. يعني في واحد لا ديستريبيسيون يقدر يكون عندي اكثر من مود واحد. فمثلا كون هاد لا موداليتي هادي عندي فيها مثلا حتى هي 8. دونك غتكون عندي واحد ليغاليتي، غتكون عندي هاد الانترفال ليفيكتيف ديالو 8 وهاد الانترفال كذلك ليفيكتيف ديالو 8. دونك غتكون عندي هنا 8 وهنا 8. ففي هاد الحاله راه غنقول بان عندي جوج ديال لي مود. يعني عندي هاد لا فالور اللي هي 35 اللي كاينه ما بين 30 و 40 المود الاول، والمود الثاني غتكون حتى هاد لا فالور اللي كاينه ما بين 10 و 20 اللي هي 15. دونك هذه كملاحظه فراه نقدروا نطبقوا على جميع لي تيب ديال لي كاركتير. يقدر يكون عندي اكثر من ان مود. الو غادي نكملوا هنا نشوفوا لو دارنيي كا هو اللي دوينا عليه قبل. مني غيكون عندي هاد لي كلاس هادو ماشي دو ميم امبليتود، يعني ما تكونش عندهم نفس لامبليتود. الو كيفاش غنتعامل مع هاد الحاله؟ دونك كنلاحظ بعدا هنا اول حاجه بانه عندي هاد، شوف هاد الكلاس عندي هنا 0 و 10. دونك شحال لامبليتود ديالها؟ هي 10 ياك. بالنسبه للاكلاس الثانيه عندي فيها من 10 ل 20. دونك حتى هي لامبليتود ديالها 10. لا تخوازيام كلاس عندي 20 40. دونك لومبليتود ديالها هنا في هاد الحاله شحال هي؟ راها 20. دونك مختلفه عليهم. نفس الشيء هنايا عندي 40 60 حتى هي لومبليتود ديالها 20. وهنا عندي 60 70 لومبليتود ديالها 10. دونك هنا قبل ما نحدد اشنا هو لو مود، قبل ما نمشي نختار 10 هي لو مود، 10 ماشي هي يعني ليفيكتيف ديال لو مود، كي خاصني ندير لا كوريكسيون ديال لي زيفيكتيف. دونك كيفاش كندير لا كوريكسيون ديال لي زيفيكتيف شرحنا من قبل. دونك بالنسبه لهاد يعني هاد ليفيكتيف الاول هادي دونك اللي هي 8 خاصني ندير لها لا كوريكسيون ديالها. فليفيكتيف كوريجي اشنو كتساوي ليا؟ كتساوي ليا اف اي فوا ا ار على ا اي. شنو هي هاد اف اي و ا ار و اي؟ اف اي هي ديك ليفيكتيف نفسها، هي اللي هي 8 ديال هذاك لا كلاس اللي هي 8. فاش غادي نضربها؟ قلنا هاد ا ار هادي انا كنختار واحد لومبليتود اللي نستعملها على جميع لي كلاس. دونك نحاول نختار واحد لومبليتود اللي كاينه بزاف باش نصحح بها غير هذيك الوحده ولا جوج اللي ما عندهمش نفس لومبليتود. فمثلا هنا اللي كتعاود لي لومبليتود بزاف هي 10، فغير هاد الجوج اللي عندي فيهم 20. دونك غنختار ا ار، غنختارها كتساوي 10. دونك هي لومبليتود اللي غنستعملها على جميع لي كلاس اللي عندي. يعني هاد الجوج هادو خصني نصححهم ونرجعهم 10. دونك نرجع لومبليتود ديالهم 10. الوغ دونك قلنا 8 هي هاد نفس هذاك ليفيكتيف اللي عندي، كنضربها في لومبليتود اللي اختاريت اللي هي 10 على ا اللي هي لومبليتود الاصليه اللي كانت عندها. دونك هنا شحال كانت عندي لومبليتود؟ كانت عندي 20. الا حسبت هادشي كامل ف 8 في 10 80 على 20 كتعطيني 4. دونك دابا ليفيكتيف كوريجي ولات ليا هي 4. نفس الشيء غنديرو بالنسبه لهاد لا كلاس الرابعه هنايا. دونك ليفيكتيف ديالها الاصليه راه ماشي 10، فراه خصني نديرها لا كوريكسيون ديالها. دونك ليفيكتيف كوريجي ديالها غتساوي 10. دونك كنبدا بهذيك ليفيكتيف نفسها
كنضربها في لومبليتيود اللي اختاريت انا هي 10 ونقسمها على لومبليتيود اللي كانت عندها في الاصل اللي كانت عندها هي 10. دونك هنا 10 في 10 100 على 20 غتعطيني 5. دونك كندير لا كوريكسيون ديالها كتعطيني 5. دونك دابا باش نختار انا لو مود خاصني نختار من هاد لي زيفيكتيف لي كوريجي، يعني من هاد لي زيفيكتيف ماشي لي زيفيكتيف الاصليين اللي كانوا عندي في الاول. دونك هنا كنلاحظ بانه اكبر افكتيف عندي هي 6. دونك لو مود اشنو غادي يكون؟ غيكون هو يعني غيكون في الانترفال 10 20. يعني لا كلاس مودال اللي عندي لا كلاس، دونك كنسميها لا كلاس مودال هي هادي، عفوا هي هادي 10 20. يعني باش انا نختار لو مود اشنو كندير؟ ساهله، كندير 10 زائد 20 كنختار لو سونتر ديال لو مود ديال لا كلاس عفوا. دونك 10 زائد 20 هي 30 على جوج هي 15. دونك 15 هي لو مود ديال هاد لا سيري ستاتيستيك. الوغ غادي ندوزو دابا نشوفو لو دوزيام بارامتر اللي دوينا عليه هو لا ميديان. دونك بالنسبه لا ميديان كنقدروا نعرفوها غير بالنسبه لي كاركتير اللي هما كونتيتاتيف، او غير لي كاركتير كونتيتاتيف ما كنقدروش نعرفوا شنو هي لا ميديان ديال ان فاريابل اللي كاليتاتيف. دونك غير بالنسبه لي كونتيتاتيف سوا كان ديسكريت او لا كونتيني. دونك بجوجهم كنقدروا نعرفوا لا ميديان ديالها. داكور. دونك اللي كيخلي ان هاد لا ميديان شويه صعيبه هو الاختلاف ديال الطرق بالنسبه لي دو فاريابل، وحتى لي فاريابل حتى هما فيهم حالات. يعني كل حاله خصني نتعامل معها بطريقه ديالها. دونك حنا غادي نفصلوا دابا كل حاله بوحدها ونشوفوا كيفاش التعامل معها. اول حاله واسهل حاله اللي كنبداو بها هي بالنسبه لي كان عندي واحد لو كاركتير ديسكريت و لي دوني ديالو سون انديفيدياليزي. شنو كنقصد بهاد انديفيدياليزي؟ يعني انه هادوك لي موداليتي اللي عندي لي زيفيكتيف ديالهم هو واحد. دونك كل موداليتي عندي منها غير وحده. مثلا الا خدينا مثلا واحد السباق او كي يعني ديال الجري مثلا وكيدخلوا مثلا دوك المتسابقين، فمثلا اللي غيجي في المرتبه الاولى اللي غتكون عنده لا موداليتي فغيكون غير واحد هو اللي غيكون في المرتبه الاولى. لا يكون في المرتبه الثانيه كذلك غتكون غير واحد هو اللي يكون في المرتبه الثانيه. المرتبه الثالثه كذلك وحنا غادي. دونك كيكون عندنا غير ليفيكتيف ديالهم غير واحد. دونك ماشي جوج اللي غادي يدخلوا في المرتبه الثالثه ولا الرابعه. داكور. دونك بالنسبه ملي غيكون عندي لي دوني انديفيدياليزي ف هاد لو كاركتير ساهل باش نتعامل معاه. حتى هو عندي فيه دو كا. الكا الاولى الا كان لو نومبر ديال هادوك لي موداليتي اللي عندي في هذيك السيري الا كان واحد لو نومبر امبير فراه كتكون ساهل باش نتعامل معاه. مثلا هنايا عندي زيرو، هاد لا سيري هادي عندي فيها 0 6 1 3 2 5 4. دونك هادو هما لي موداليتي اللي عندي في هاد لا سيري. اول حاجه شنو كندير ليهم هما كندير نحطهم في لوردر ديالهم، حيت عندي واحد لو فاريابل ديسكري. دونك نقدر ندير الترتيب ديالو كنحطهم من الصغير للكبير 0 1 2 3 4 5 6. داكور. دونك باش نختار لا ميديان ديال هاد لا سيري هادي شنو كندير؟ دونك كناخد لو نومبر كامل ديال يعني العدد ديال لي موداليتي اللي عندي هو 4 عفوا 7 بلس 1. دونك هاد بلس 1 ديما كنزيدها يعني في القاعده على جوج. دونك شحال كتعطيني 7 زائد 1 8 على جوج كتساوي 4. دونك فاش هاد الترتيب اللي حطيتهم فيه انا لو كاتخيام يعني اللي في المرتبه الرابعه فراه هو لا ميديان. دونك كنحسب 1 2 3 4. دونك 3 هو الرابع يعني هو لا ميديان ديال هاد لا سيري ستاتيستيك. دونك غنقول ام دي او لا ام او كتساوي 3. دونك لا ميديان كنرمزوا ليها سوا ب ام او سوا ب ام دي. داكور. هاد الحاله الاولى سهله. الحاله الثانيه نفسها غير هاد المره عندي لو نومبر بير. شنو كنقصدو بير؟ يعني زوجي، راه عارفين شنو هو بير. مثلا هاد لا سيري هادي عندي فيها 0 6 1 3 2 5 4 6. دونك الا حسبتهم عندي 1 2 3 4 5 6 7 8. يعني 8 نومبر بير. دونك كيفاش كنتعامل معاه ملي يكون نومبر بير؟ فهنا ما غيكونش عندي غير ميديان وحده، غتكون عندي واحد لا كلاس ميديان. نفس الشيء كيف ما شفنا في اللومود كتكون عندي واحد لا كلاس ميديان، يعني واحد المجال اللي غيكون فيه هاد الميديان، ما غاديش تكون عندي قيمه محدده ديالها. فكيفاش كنحسب هاد المجال هذا؟ بحال هاد الشكل. دونك كناخد 8 وكنقسمها على جوج هي الطرف الاول، والطرف الثاني غيكون هو 8 على جوج زائد واحد. ماشي 8 زائد واحد على جوج، 8 على جوج كنقسمها على جوج عاد نزيد عليها واحد. يعني هاد لا كلاس هادي شنو غتساوي 8 على جوج اللي هي 4
و8 على جوج زائد 8 على جوج هي 4 زائد 1 هي 5. دونك هاد لا كلاس هادي غتكون يعني هاد لا كلاس ميديان غتكون ليا من لو 4 نومبر اللي عندي في لا سيري ولو 5 نومبر اللي عندي في لا سيري. دونك انا كنحطهم في لوردر ديما، كنحطهم في الترتيب ديالهم من الصغير للكبير وكنمشي نشوف. دونك عندي هنايا واحد جوج ثلاثة، غير كنحسبهم دابا الترتيب ديالهم. دونك هذا الأول الثاني الثالث الرابع. دونك الرابع هو اللي غيكون هنايا، دونك أنا غتكون عندي ثلاثة، والخامس هو اللي غيكون هنايا، دونك غتكون عندي ربعة. لاحظتوا كاين واحد التشابه بسيط، ولكن راه هذه الطريقة. دونك هنا كنحط لو كاتخيام، يعني ماشي ربعة، كنحط لو كاتخيام، وهنا كنحط لو سانكيام. سانكيام نومبر اللي غيكون عندي في لا سيري. فبالنسبه لهاد الحاله هادي يعني قليل فين كنتلاقاو معاه. بالنسبه ملي كيكون عندنا لي دوني انديفيدياليزي، غالبا كيكون عندنا لي دوني نو سون با انديفيدياليزي، بمعنى هي الحاله العاديه اللي كنخدموا بها حنايا. فكيكون عندي لي موداليتي، وكيكون عندي حتى لي زيفيكتيف ديالهم شحال هما. دونك كل موداليتي شحال العدد ديالها، شحال كتعاود لينا من مره. دونك هاد الحاله هادي حتى هي غنشوفوا الطريقه ديالها كيفاش كنتعاملوا معها. دونك عندنا واحد القاعده. دونك كيقول لي خاصك تختار لا موداليتي، دونك لو مود او لا ميديان عفوا. خاصني نختار لا فريكونس كيميلي كرواسون لا بلي بوتيت كي ديباس 0.5، يعني اول وحده كتفوت اولا كتساوي 0.5. دونك لي فريكونس كيميلي كرواسون كنا شفنا كيفاش كنحسبوهم، يعني كنحسبوهم من لي فريكونس، كنبقاو نزيدو كل وحده كنزيدو على اللي موراها، كنزيدو حتى كنوصلوا للاخر. دونك اول وحده كتساوي 0.5 او كبر منها، غير كتفوت 0.5 بشويه، فراه هذيك لا موداليتي هي لا ميديان. دونك في هذه الحاله مثلا عندي لي فريكونس كيميلي كرواسون، عندي 0.2 0.37 0.5. دونك ملي كنوصل ل 0.5 كنحبس. دونك هذيك لا موداليتي اللي عطاتني 0.5 فراه هي لا ميديان ديال لا سيري. دونك هنا غنقول 2 او لا ميديان ايت ايغال ا 2. الوغ غنشوفوها في واحد ليكزومبل واحد اخر كذلك. هنا نفس الحاله عندي دي دوني نو سون با انديفيدياليزي، عندي هاد لا سيري ستاتيستيك ديال لي نومبر دي زونفون بار ساليري، وعندي لي زيفيكتيف ديالهم، عندي لي فريكونس ولي فريكونس كيميلي كرواسون. دونك حنا قلنا كنحتاجو لي فريكونس كيميلي كرواسون. شنو كنمشي ندير؟ كنمشي نشوف اول فريكونس كيميلي كرواسون اما كتساوي 0.5 اولا كديباسيها. دونك كنمشي عندي 0.25 45 هنا 0.65، ما عنديش 0.5، ولكن عندي 0.65 اللي هي اول وحده كبر منها. دونك هذه راه هي يعني اللي غتعطيني لا ميديان. دونك لا ميديان غتكون هي 2. داكوغ. دونك قلنا كنختاروا سوا لا فريكونس كيميلي كرواسونت اللي كتعطيني كيميلي كرواسونت ماشي دي كرواسونت، دونك قلنا كرواسونت اللي كتعطيني 0.5 اولا كتفوتها بشويه. واخر حاله عندنا هي ملي غيكون عندي واحد لو فاريابل كونتيني. دونك ملي كيكون عندنا لو فاريابل كونتيني عندنا فيه غير حاله وحده كنتعاملوا معها بطريقه وحده. الوغ كيفاش كنتعاملوا مع هذه الحاله؟ نفس الشيء حتى هي تقريبا في البرانسيپ ديالها. دونك كنجيو نختاروا لا فريكونس كيميلي كرواسونت كي سوا ايغال 0.5 ولا كديباسي 0.5. دونك هنا عندي 0.08 0.36، هنا عندي 0.68. دونك هذه اول وحده كديباسي 0.5. دونك نسيليكسيوني هاد الانترفال هذا اللي هو 20 30. دونك هاد لا كلاس هذه هي اللي غتكون فيها لا ميديان، يعني غتكون داخل هاد لا كلاس، يعني غتكون ما بين 20 و 30. كيفاش كنحددها؟ دونك ما غاديش ناخذ لو سونتر ديال لا كلاس، ماشي كيف بحال لو مود. غنشوف الطريقه ديالها كيفاش. الو كنجي للوساخ اولا الورقه ديال الجواب ماشي مشكل، كندير واحد جوج خطوط بحال ما هكا. دونك غير باش نبين بهم كيفاش كتتم العمليه. قلنا حنا انه لا ميديان هي يعني لا فالور ديال الموداليتي اللي كتعطيني النص، يعني كتعطيني 0.5. الو يعني كتعطيني 0.5، يعني كتقسم لينا هذيك لا سيري ستاتيستيك على دو بارتي، لا بارتي اللي كتكون كبر منها ولا بارتي اللي كتكون صغر منها. داكوغ. دونك الا حطينا لا ميديان الوسط فراه الفريكونس كيميلي كرواسون ديالها هي نفس ديال هذيك لا ميديان كتكون كتساوي 0.5 بالضبط، حيت هي كتقسم لنا يعني لا سيري على جوج ديال لي بارتي. داكوغ. دونك قلنا حنا انه لا ميديان غتكون ما بين لي دو فالور اللي هما 20 30. دونك نحط هنايا 20 حيت هي صغر منها، و30 غتكون يعني فيتها هنايا. داكوغ. الوغ بالنسبه لهاد الانترفال دابا 20 30 شحال هما؟ خاصني نعرف شنو هما لي فريكونس كيميلي كرواسون ديالو. دونك
الا مشيت حتى ل 30 فراه لا فريكونس كيمي دي كرواسون اللي غنكون وصلت ليها هي 0.68. دونك بالنسبه ل 30 لا فريكونس كيمي دي كرواسون ديالها هي 0.68. وبالنسبه ل 20 منين بدات 20 بدات من عند 0.36، يعني من 0.36 دخلنا ل 20. لاحظتوا معايا ولا لا؟ دونك بالنسبه ل 20 لا فريكونس كيمي دي كرواسون ديالها هي بالضبط هي 0.36. وكنحط هاد يعني هاد الشكل هذا بحال ما هكا. دونك الا حطيت هذا صحيح راه غادي ناخذ منه واحد لا فورمول على هاد الشكل هذا. الوغ كيف ما كنا كنديروا يعني في الرياضيات بحال كتاخذ المعامل الموجه ديال شي مستقيم، يعني كتاخذ اكس ناقص اكس وعلى ايغريك ناقص ايغريك بنفس الشكل. دونك كيفاش كناخذها؟ شوف معايا مزيان. دونك غناخذ هاد لا ميديان هادي نقص منها 20 وغنقسمها على 0.5 ناقص 0.6. دونك غنحطها بحال هكا، غندير ان دي يعني لا ميديان ناقص 20 يعني ناقص هذيك لا فالور اللي صغر منها. الا قسمتها على 0.5 ناقص 0.36 ناقص 0.36 فراه غتساوي ليا هاد لا فالور. الا خديت 30 ناقص 20 وقسمتها على 0.68 ناقص 0.36 فإلا قسمت هادي على هادي راه غتساوي ليا 30 ناقص 20 على هادي ناقص هادي. دونك كناخد كل وحده مع اللي يعني اللي تحت منها 0.68 ناقص 0.36. دونك فهمت الطريقه كيفاش؟ غنعاود نشرحها. دونك خديت ام دي ناقص 20 وقسمتها على 0.5 يعني لا فريكونس ديالها على لا فريكونس ديال 20 اللي هي 0.36. حطيت هي الاولى. من بعد خديت 30 ناقص 20 حطيتها وقسمت على لا فريكونس ديالها يعني 0.68 ناقص 0.36. دونك بهاد الطريقه كنكون حطيت واحد ليكواسيون. دونك واحد ليكواسيون اللي عندي فيها لانكوني هي ام دي. بهاد يعني الا حطيتها بحال هكا راه غنعرف نجبد ام دي اللي هي لا ميديان شنو غتساوي. غناخد هاد لا فالور هادي اللي عندي هنا غنضرب فيها في الطرف الثاني. دونك عندي نحسب بعدا باش نسهل شويه. عندي 20 ناقص او 30 ناقص 20 هي 10 هادي مقسومه على 0.68 ناقص 0.36 غتعطيني 0.22 او لا 32. غير كنحسب باش ننقص شويه الاعداد. دونك هذه عطاتني 10 وهذه عطاتني 0.32. الوغ ملي كتكون عندي واحد العدد في القسمه الا حولته الطرف الثاني كيولي في الضرب دونك غتولي مضروبه في 0.5 ناقص 0.36 اللي هي 0.14. داكور. وهاد ناقص 20 هذه اللي كانت عندي هنا الا حولتها لهاد الطرف غتولي زائد 20. هادشي الا دخلتو الكالكالاتريس بحال ما هكا حسبتو غتعطيني كتساوي 24.375. دونك هذه هي لا فالور ديال لا ميديان اللي كنقلب عليها بالنسبه لهاد لو فاريابل هذا لي كونتيني. دونك جميع لي فاريابل كونتيني غنتعاملوا معاهم بهاد الطريقه. دونك الا ما فهمتيهاش من الاول غير حاول تعاود، يعني هي شويه صعيبه يعني معقده شويه ولكن انا حاولت نبسطها لكم اقصى ما يمكن. حاول تعاود يعني الطريقه كيفاش وغادي تخدم على يعني على دي زيكزامبل باش تفهمها مزيان. الوغ من بعد ما شفنا لا ميديان دونك قلنا لا ميديان هي واحد لا فالور اللي كتقسمنا هذوك لي موداليتي ديال لا سيري ستاتيستيك لدو بارتي، يعني 50% كتكون قل منها و 50% كتكون يعني كثر منها، يعني كتقسم على دو بارتي متساويين. الوغ كنتيجه على هاد لا ميديان دونك نقدروا نحسبوا بزاف ديال لي فالور من غير لا ميديان. دونك نقدروا نحسبوا لي كارتيل لي ديستيل اي لي سونتيل. دونك شنو كنقصدوا بهم هادو اولا كنجمعوهم كاملين يعني بسميه وحده كنسميوهم لي كونتيل. دونك لي كارتيل هما يعني لا فالور اللي كتقسم لينا لا لا سيري على 4 بارتي، يعني على 4 ديال لي بارتي ايغو. دونك لا فريكونس الكيمي لي كرواسونت اللي غادي نحتاجو نستعملو ما غاديش نخدمو ب 0.5 غادي نشوفو 0.25. دونك هي اللي غتكون لا فالور اللي غتقسم لنا على يعني لا سيري على 4. نفس الشيء بالنسبه لي ديسيل فهي واحد لا فالور اللي كتقسم لنا يعني هادوك دي سيري على 10 ديال لي على 10 ديال لي زونسومبل كما كنقولوا ايغو. ولي سونتي راه غادي تقسم لينا يعني هذيك لا سيري على 10 ديال لي بارتي ولا 10 ديال لي زونسومبل. دونك بالنسبه لي ديسيل فغنخدموا يعني بلا فريكونس كيميلي كرواسون ديال 0.1. وبالنسبه لي سونتيل فغنخدموا بلا يعني بلا فالور ديال 0.01. دونك نفس البرانسيب نفس لي ميثود كيتعاودوا بالنسبه لهاد يعني لي فالور كاملين اللي دوينا عليهم دابا حيت هما غير نتيجه لا ميديان. الوغ
حنا اللي كيهمنا بزاف واللي كنستعملو غالبا هي لا ميديان. دونك يقدر يكون سؤال اولا يعني سؤال واحد تحدد لي كارتيل او لي ديسير، فخاصك تعرف كيفاش تتعامل معاهم. دونك نشوف واحد ليكزومبل ديالو. الوغ عندنا واحد ليكزومبل هنايا، عندنا واحد لا ريبارتيسيون ديال لي سالير سويفونت. دونك عندنا لي زانترفال هما 1500 2500 2500 3500. دونك عندنا نفس لومبليتود، عندنا 1000 يعني هي 1000. دونك لا كيسيون اللي عندنا هي كالكيلي لي كارتيل لانترفال انتركارتيل اي انتربريتي لي ريزولت. دونك اول حاجه نشوفوا بعدا شنو هي لي كارتيل. دونك لي كارتيل هما كيكونوا عندنا باش نعرفوهم كيكون عندنا 4 عفوا 3. دونك لا ميديا كتكون عندنا وحده، لي كارتيل كيكون عندنا 3، داكشي علاش درناهم بالجمع. فقلنا بانه لي كارتيل هما دوك لي فالور اللي قسموا لينا هاد لا سيري اللي عندنا هادي ولا هاد لا ريبارتيسيون على 4 بارتي. الو دونك الا عندي واحد هذيك لا ريبارتيسيون مثلا الا حطينا على واحد لا دروات بحال ما هكا غادي، فمثلا هذوك لي صالير بادين عندنا من 1500. اخر فالو عندنا هي 7500. داكور دونك عندنا بحال ما هاد الشكل هذا من 1500 حتى 7500. دونك خاصنا حنا نعرفوا اشنو هما لي كارتيل اللي غنسميوهم كي 1 و كي 2 و كي 3. هاد لي فالور اللي غيقسموا لنا هاد الانترفال هذا على 4 بارتي. دونك غتكون عندنا هذه لا بارتي الاولى وهذه لا بارتي الثانيه وهذه لا بارتي الثالثه وهذه لا بارتي، بشرط انه يكون عندي في كل بارتي نفس العدد يعني ديال لي سالاري. يعني كل بارتي كتحتوي على نفس العدد ديال لي سالاري. هذا هو البرانسيپ ديال لي كارتي. دونك باش نحسب دابا انا كي 1 فخاصني نعرف اشنو هي لا فالور. دونك كنقلب على لا فالور ديال لا فريكونس كيميلي كرواسونت اللي كديباسي 0.5. دونك هنا غتكون عندي 0.25. هنا الا بديت من هاد لا فالور لهادي فراه غتكون وصلت ل 0.5. دونك هادي من هنا حتى لهنا غتكون الربع وهادي غتكون النصف، وبنفس الشيء هادي كامله غتكون هي 0.75 وهادي كامله راه هي واحد، ما نحتاجوش يعني نحسبوها. دونك انا خصني نقلب على شنو لا فالور ديال كي ان اللي غتعطيني 0.25 واللي غتعطيني 0.5 ولا غتعطيني 0.75. وإلا لاحظتوا هذه اللي غتعطيني 0.5 راه هي لا ميديان نفسها، راه غتكون هي لا ميديان اللي كتقسم لنا لا بارتي على يعني هذيك لا سيري على جوج، غتكون عندنا لا بارتي الاولى ولا بارتي الثانيه. دونك غنمشي للطابلو. دونك انا كنكون ديجا حاسب لي فريكونس كيميلي كرواسون هما اللي كنستعمل. دونك كنبدا عندي 0.05 15 40. دونك هذه هي اول فالور كديباسي 0.25. دونك لا كلاس ديالها هي اللي غتكون فيها لا البروميير كارتي. دونك غتكون عندي لا كلاس 3500. دونك هنايا غتكون عندي 3500 4500. دونك هذه اللي غتكون فيها هاد الكي ان. ودابا كيفاش غادي نحددها؟ نفس الطريقه اللي شرحت هنايا، نفس لا ميثود غادي نعاودها. دونك غادي نعاود نشرحها مره اخرى. دونك عندي انا هذيك يعني لي فالور ديال لي سالير، وعندي هنا لي فريكونس كيميلي كرواسون. دونك هذيك كي ان غتكون هنايا. دونك غتكون محصوره ما بين 3500 و 4500. داكور. الوغ كي ان شنو هو يعني الفريكونس ديالها اللي كتعطيها لينا هي 0.25، يعني هي اللي كتمثل الربع. بالنسبه ل 4500 لا فالور اللي كتمثل هي هذه هي 0.4. دونك هي 0.4. وبالنسبه ل 3500 هي لا فريكونس اللي كانت قبل منها هي 0.15. دونك انا غتكون عندي 0.15. الوغ الطريقه كيفاش نعاود نشرحها مره اخرى باش كنحسب كي ان. فكندير كي ان ناقص 3500 قسمة 0.25، يعني هذيك لا فريكونس ديالها ناقص الفريكونس اللي قبل منها اللي هي 0.15. هادي راها كتساوي ليا الا درت هادي ناقص هادي على هادي ناقص هادي، يعني كتساوي ليا 4500 ناقص 3500 قسمة 0.4 ناقص 0.15. وهكا كنكون حطيت واحد ليكواسيون اللي خصني نقلب فيها على كي ان نحسبها. دونك من هنا مباشرة كناخد كي ان نعاود نذكر بالطريقة السهلة. هادي كنحسبها 4500 ناقص 3500 كتعطيني 1000 على 0.4 ناقص 0.15 هي 0.25. هادشي كنضربو في هادي ناقص هادي، يعني هادي اللي كتكون دابا عندي في القسمة الا حولت الطرف الثاني كتولي في الضرب، يعني غتكون 0.25 ناقص 0.15 هي 0.1.
دونك هي حولتها للضرب، وفي نفس العمليه هذه اللي كانت ناقص الا حولتها كتولي زائد 3500. تبدا بكالكيلاتريس كتعطيني 3900. دونك كي 1 اللي كنقلب عليها راه هي 3900. نمشيو دابا نحسبو كي 2. دونك الا بغينا نحسبو كي 2 اللي غتكون هي نفسها شنو قلنا هي لا ميديان. دونك هذيك لا فالور الكي 2 يعني اللي هي نفس لا ميديان هي اللي كتكون كتساوي 0.5 يعني لا فريكونس ديالها. دونك هي اللي كتقسم ليا لا سيري على دو بارتي. الوغ شنو غادي ندير؟ غادي نمشي نشوف اول فريكونس كيميلي كرواسون كديباسي 0.5. دونك عندي هنا 0.4 0.7 هي اللي كديباسي 0.5 يعني اول وحده. دونك غناخد هاد لا كلاس ديالها اللي هي 4500 5500 وغنستعملها باش نلقى اشنو هي كي 2 او لا ميديان. الوغ نفس الطريقه عاوتاني غادي نستعملها. دونك ديما في لي فاريابل كونتيني كنستعمل هاد لا ميثود هادي. دونك كي 2 غتكون عندي هنايا لا فريكونس ديالها غتكون هي 0.5. الانترفال اللي كاينه فيه كي 2 قلنا هو 4500 5500 ولا فريكونس ديال 4500 غتكون هي اللي قبل منها هي 0.4 وديال 5500 راه هي لا فالور اللي وصلت ليها يعني اللي بقينا كنكيميلي وصلنا ل 0.7. بنفس لا ميثود غناخد كي 2 ناقص 4500 قسمة 0.5 ناقص 0.4 تساوي 5500 ناقص 4500 على 0.7 ناقص 0.4. دونك كناخد هادي ناقص هادي على هادي ناقص هادي كتساوي ليا هادي ناقص هادي على هادي ناقص هادي. كنمشي يعني بنفس الطريقة. الوغ كي 2 من هنا مباشرة كنحط لا فورميل ديالها. كندير هادي ناقص هادي كتعطيني 1000 على 0.3 في هاد لا فالور اللي غتكون عندي هنا هي 0.1 بلس 4500. الوغ بالكالكيلاتريس هادشي غيعطيني 4833.33. نقدر ناخد لا فيغي نقدر مناخدهاش ماشي مشكل. الوغ هادي هي كي 2 وهادي نفسها هي لا ميديان. دونك حيت لا ميديان هي اللي كتكون عندها 0.5. الوغ فاحنا دابا هاد لا ميديان اولا لي كارتي اللي كنحسبوهم فعندهم واحد لانتربريتاسيون يعني اللي بعض المرات كتكون مطلوبه منا. فمثلا ملي كيقول لي كالكيلي كي 1 لا بروميير كارتيل فمني كنحسبها وكنلقاها كتساوي 3900 فاشنو المعنى ديالها هادي يعني شنو المعنى ديالها في هاد لا سيري هادي. ف قلنا بانه هاد يعني لا سيري اللي خدامين حنا خدامين على لي صالير. دونك خدامين على لي صالير ديال لي زومبلوي. فلقينا بانه يعني 25% من هادوك لي صالاري اللي هي يعني ما بين 0 حتى 0.25 يعني 25% لو صالير ديالهم شنو كيفاش داير قل من 3900. دونك هاد لي فالور هادو راهم ديال لي صالير. دونك حنا لقينا بانه 25% منهم لو صالير ديالهم كيكون قل من 3900. هاد الشيء كيعني كذلك بانه الا كانت 25% لو صالير ديالهم قل من 3900 فراه 75% اللي بقات راه لو صالير ديالها غيكون كبر من 3900. فهاد الطريقه هادي راه نقدر نستعملها حتى الا تطلب مني السؤال ديال ديتيرميني يعني لو نومبر ديال لي صالير ديال لي صالاري اللي لو صالير ديالهم قل من 3900 او اكثر من 3000 يعني قل من شي فالور ولا كبر من شي فالور. نفس الشيء بالنسبه لا ميديان. هنا لقينا بانه يعني لا ميديان هي 4833. فهاد الشيء يقدر انتربريتي انه نقول فراه 50% من لي صالاري لو صالير ديالهم قل من 4833 ولو غيست يعني 50% الاخرى اللي بقات راه لو صالير ديالها كيكون كبر من 4833. نزيدو نحسبوه كذلك حتى كي 3 هنايا لان غنحتاجوها من بعد. الا بغيت نكالكيلي كو 3 اشنو غادا تساوي دونك غناخد يعني لا فالور اللي كديباسي 0.75 كيف ما قلنا. كانت هي هذه 0.9. دونك الانترفال اللي غتكون فيه كي 3 هو 5500 6500. داكو دونك غادي ندير نفس لا ميثود. غناخد واحد جوج ديال لي طغواش بحال ما هاد الشكل. كنحط هنايا كي 3 كنحط هنا 0.75. هنا قلنا بانه كي 3 غتكون ما بين 5500 و 6500. دونك لا فريكونس ديال 5500 ديما كتكون هي اللي قبل منها يعني هي 0.7
وهنا غتكون عندنا هي 0.9. داكوغ. دونك بحال ما هاد الشكل. دونك غتكون عندي هنا 5500 كي 3 الانترفال ديالها، و 0.75 راه كاينه ما بين 0.7 و 0.9. دونك دابا كي 3 موان 5500 sur 0,75 moins 0,70 égale 6500 moins 5500 sur 0,9 moins 0,7. الوغ نفس الطريقة هنا الا بغيت كي 3 غادي نلقاها كتساوي. دونك هنا غتكون 1000 على 0.2 في 0.05 زائد 5500. هادشي غنحسبو بكالكولاتريس غادي يعطيني هي 5750. دونك دابا كي 3 هي 5750. دونك مازال عندي واحد لا كيسيون وحده اخرى هنا قال لي كالكيلي لي كارتيل اي لانترفال انتركارتيل اي انتربريتي لو ريزولتا. دونك شنو هو هاد الانترفال انتركارتيل؟ هو شوف معايا مزيان. دونك قلنا بانه كتكون عندي هذيك لا سيري اللي حنا خدامين عليها ديال لي صالير ياك، اللي كتبدا من 1500 قلنا حتى ل 7500. داكوغ. دونك قلنا بانه غيكون عندنا واحد لا فالور كي 1 هنايا، كي 2 هنايا، و كي 3 هنايا. هاد لي فالور هادو هما اللي كيقسموا لنا هذاك الانترفال على 4 بارتي اللي كيكون عدد لي صالاري اللي فيهم كيكون متساوي. دونك لقينا كي 1 هي 3900، لقينا كي 2 هي 4833، ولقينا كي 3 هي 5750. فباش نحدد انا دابا الانترفال انتركارتيل، دونك ناخد هاد لا فالور. دونك الانترفال انتركارتيل كيكون هو هذا، يعني اللي ما بادي من كي 1 حتى كي 3. دونك هذا هو الانترفال انتركارتيل. كنحطو بحال ما هاد الشكل هذا، كنحط كي 1 هنايا و كي 3 هنايا. دونك شنو غيكون كيساوي؟ كي 1 لقينا هي 3900 و كي 3 هي 5750. دونك هاد الانترفال هذا هو اللي كيعطيني هذيك المجال اللي كاين ما بين كي 1 و كي 3. هنا بقات لي لا كيسيون ديال الكالكيل ديسيل. دونك بنفس الطريقه غادي نمشي نشوف اول فريكونس كيميلي كرواسونت اللي كديباسي 0.1. دونك هنا غنستخدم ب 0.1 و 0.2 و 0.3 على حساب العدد اللي بغيت. فإلا بغيت مثلا كي 1 غنخدم 0.1. الا عفوا دي 1. دونك لي ديسي غنسميوها دي 1 غنخدم 0.1. الا بغيت دي مثلا 3 راه غنخدم ب 0.3. دونك غنشوف اشنو هي اول فريكونس كيميلي كرواسونت كديباسي 0.3. الا بغيت مثلا دي 7 يعني العدد ديالها 7 فغنخدم ب 0.7. بنفس الطريقه الا بغيت دي 9 غتخدم ب 0.9. فبالنسبه لي ديسيل كيكونوا عندي 9. دونك من 1 2 3 حتى ل 9. بالنسبه لي كارتيل قلنا كيكون عندي 3. دونك كتكون عندي كي 1 كي 2 كي 3. بالنسبه لي سونتي فراه كتكون عندي 99 وحده. فلاحظتوا هنايا في السؤال كطلب مني نكالكيلي سي 1 سي 50 و سي 99. دونك هادي باش نكالكيليها سي 1 شنو الفريكونس اللي غادي نقلب عليها؟ يعني غنقلب على لا فريكونس كيميلي كرواسون اللي كديباسي 0.01 حيت هي اللي غتعطيني لو بروميير سنتي. بالنسبه للسي 50 يعني سي 50 فغنقلب على لا فالور اللي كديباسي 0.5. وشنا هي لا فالور اللي كديباسي 0.5؟ راه غتكون هي نفسها لا ميديان، وغتكون هي نفسها كي 2 اللي لقيناها هنايا، وغتكون هي نفسها دي 5 حيت كلهم كيقسموا لنا هذاك الانترفال على دو بارتي. دونك كنحاول انني نوضح لكم هذا الشيء باش الا طحتوا في شي حاله من هذه الحالات في التمارين تعرفوا كيفاش تتعاملوا معه. داكشي ما قلت لكم كيكون هنا يعني الحالات بزاف. نفس الشيء الا بغيت نلقى السي 99 فراه غادي نقلب على لا فريكونس كيميلي كرواسونت اللي كديباسي 0.99. وهكا راني نقدر نحسب اي فالور بغيت ديال سوا لي كونتي سوا لي كارتيل سوا لي ديسيل سوا لي سونتي. بالنسبه للانترفال انتر راه شفناه دابا. بالنسبه للانترفال انتر ديسيل
دونك اللي غيكون ديال لي زانترديسيل فراه غيكون على هاد الشكل هذا، غيكون بادي من دي ان حتى دي 9. كيف ما شفنا بالنسبه لي كارتيل فكان بادي من كيو 1 لكيو 3، دونك كنبدا باول كارتيل عندنا وكنسالي الانترفال باخر وحده. فنفس الشيء هنا غيكون بادي من اول ديسيل عندي حتى لاخر ديسيل اللي هي دي 9. وكذلك بالنسبه للانترفال انترسونتيل فغيكون حتى هو بادي من سي 1 حتى لسي 99. دونك كنتمنى تكون وضحات لكم الصورة على هاد جميع الحالات اللي شفنا دابا. فهاد الفيديو شفنا فيه كيفاش كنحددوا لو مود جميع الحالات ديالو، كيفاش كنحددوا لا ميديان جميع الحالات ديالها، وكذلك طلبوا منا لي كارتيل ولا لي سونتيل ولا لي ديسيل. فراه قليل في كيكونوا يعني في التمارين غير باش نعرفوهم وصافي.